عليكم، كنتمنى تكونوا على خير وبخير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم عروض جديدة وهميزات جداد من مرجان. هاد العروض ابتداء من 23 نوفمبر حتى ل 10 دجنبر. كنبداو ان شاء الله بهذا الخلاط الكهربائي، فيه تقريبا 0.6 لتر، 500 واط، الثمن ديالو 199 درهم، دايرين فيه تخفيض حيت كان الثمن ديالو 229 درهم. وكاين هاد الآلة البانيلي ديال غرانيت، الثمن ديالها 299 درهم، دايرين فيها تخفيض حيت كان الثمن ديالها 399 درهم. فيها 75 واط، la marque ديالها امبريال. وكاين هاد الفرن الكهربائي فيه تقريبا 45 لتر، 1500 واط، الثمن ديالو 699 درهم، دايرين فيه تخفيض حيت كان الثمن ديالو 899 درهم. وكاين حتى هذا الفرن هذا الكهربائي فيه تقريبا 70 لتر ديال inox، الثمن ديالو 1599 درهم، دايرين فيه حتى هو تخفيض حيت كان الثمن ديالو 1699 درهم. وكاين حتى هذا الفرن الكهربائي من la marque ايتيمات، فيه تقريبا 60 لتر، 1000 واط، الثمن ديالو 1419 درهم، دايرين فيه حتى هو تخفيض حيت كان الثمن ديالو 1499 درهم. كاين حتى هذا الفرن هذا la marque رويال، تقريبا 70 لتر، فيه 1500 واط، الثمن ديالو 1099 درهم، حتى هو دايرين فيه تخفيض حيت كان 1199 درهم. وكاين هاد ال hachoir او خلاط كهربائي فيه تقريبا 600 واط ديال inox، الثمن ديالها 299 درهم، دايرين فيها حتى هي تخفيض حيت كان الثمن ديالها 399 درهم. وكاين هاد العجانه حتى هي دايرين فيها تخفيض حيت كان الثمن ديالها 4499 درهم، دابا دايرين لها 2999 درهم، فيها تقريبا 4.8 لتر، 1200 واط. كاين هاد القلايه الكهربائية حتى هي دايرين فيها تخفيض حيت كان الثمن ديالها 2299 درهم، دابا 1799 درهم، تقريبا فيها 5 لتر، 1500 واط، من la marque سينكور. كاين حتى هاد القلايه هادي friteuse، الثمن ديالها 1199 درهم، الثمن الاصلي كان عندها 1599 درهم، دايرين فيها برومو، تقريبا فيها 3.2 لتر، 1500 واط. كاينه حتى هاد القلايه، الصراحة حتى هي دايرين فيها تخفيض، الثمن ديالها كان 1199 درهم، دابا ولا غير 899 درهم، تقريبا فيها 6 لتر فاصلة 5، فيها 2000 واط. وكاين حتى هاد العجانه دايرين فيها حتى هي تخفيض، الثمن ديالها 599 درهم، كان الثمن الاصلي ديالها 899 درهم، فيها 5 لتر، 1300 واط. وكاين هاد السخان كهربائي الثمن ديالو 119 درهم، الثمن الاصلي كان 159 درهم، فيه 1.7 لتر، 2200 واط. وكاين هاد الخلاط الكهربائي الثمن ديالو 169 درهم، حتى هو دايرين فيه تخفيض، كان الثمن ديالو 299 درهم، فيه 400 واط. وكاين هاد الخلاط الكهربائي من la marque سيرا، الثمن ديالو 199 درهم، الكاس ديال الزاج فيه تقريبا 1.5 لتر، 550 واط. وكاين هاد الخلاط حتى هو الكهربائي، الثمن ديالو 159 درهم. كاين هاد العصاره الكهربائية ديال الليمون، الثمن ديالها 179 درهم، حتى هي دايرين فيها تخفيض، كان الثمن ديالها 299 درهم. كاين حتى هاد الخلاط الكهربائي من الحجم ديالو كبير، la marque سولاك، الثمن ديالو 899 درهم، تقريبا فيه 1.8 لتر. وكاين هاد العصاره ديال القهوة، الثمن ديالها 799 درهم، داروا فيها تخفيض كبير، كان الثمن ديالها 1249 درهم. حتى هذه عصارة ديال القهوة من la marque سولاك، الثمن ديالها 3999 درهم، تقريبا فيها 1.2 لتر و1470 واط. الثمن الاصلي ديالها كان 5999 درهم، كانوا داروا فيها تخفيض. وكندوزو للعروض ديال الصبانات. كاين هاد الصبانه هذه الثمن ديالها 399 درهم، داروا فيها حتى هي تخفيض، كان الثمن ديالها 649 درهم، فيها تقريبا العبر ديالها 4 كيلوغرام. وكاينه حتى هاد آلة الغسيل la marque فيها سيره، الثمن ديالها 2449 درهم، الوزن العبر ديالها 4 كيلوغرام، دايرين فيها حتى هي تخفيض حيت كان الثمن ديالها 2999 درهم. وكاينه هاد la marque ديال كاندي، الثمن ديالها 2999 درهم، تقريبا فيها 8 كيلوغرام كتهز في العبار ديالها، حتى هي دايرين فيها تخفيض. وكاين حتى هاد الآلة الغسيل، الثمن ديالها 3599 درهم، فيها تقريبا كتهز 7 كيلوغرام. كاينه هاد الغسالة ديال الاواني، الثمن ديالها 2499 درهم، دايرين فيها تخفيض حيت كان الثمن الاصلي ديالها 3199 درهم. وكاين هاد الصبانه حتى هي من ديال الغسيل، تقريبا الثمن ديالها 6799 درهم، la marque ديال سامسونج. ديال 8 كيلوغرام الوزن ديالها والعبار ديالها اللي كتهز. وكاين هاد الغسالة ديال الاواني، الثمن ديالها 4999 درهم، دايرين فيها تخفيض حيت كان الثمن ديالها 5499 درهم. وكاين حتى هاد الصبانه هادي la marque ديال LG، الثمن ديالها 6999 درهم، العبار ديالها 8 كيلوغرام. وكاين حتى هاد LG هادي هاد آلة الغسيل، الثمن ديالها 5299 درهم، ديال 8 كيلوغرام. وكندوزو حتى للثلاجات. كاينه هاد الثلاجة في اللون الاسود، الثمن ديالها 6499 درهم، العبار ديالها 32. داروا فيها تخفيض حتى الثمن ديالها كان 7299 درهم. وكاينه حتى هذه في اللون الكري، العبار ديالها 38، الثمن ديالها 6999 درهم، حتى هي داروا فيها تخفيض. كاين هذا الفرن ديال الغاز، الثمن ديالو 999 درهم، كان الثمن ديالو 1699 درهم، دايرين فيه حتى هو تخفيض. وكاين هاد ال pack هذا فيه فرن كهربائي زائد هذيك ال plaque، كتاخديهم بجوج، الثمن ديالهم 2499 درهم، من الماركة ديال سيرة. ال plaque تقريبا فيه 60 سنتيم. وكاين هاد الفرن هذا الكهربائي من la marque ديال كاندي، الثمن ديالو 1799 درهم ديال inox. وكاين حتى هاد ال plaque هذا فرن encastré من la marque كاندي، الثمن ديالو 1499 درهم، دايرين فيه حتى هو تخفيض حيت كان الثمن ديالو 1999 درهم. القياس ديالو تقريبا 75 سنتيم ديال inox، فيه 5 ديال الشعلات. وكاين هاد ال pack هذا فيه ثلاجه زائد صبانه زائد تلفاز. الصبانه من الوزن 8 كيلوغرام، والثلاجه من العبار 317، جهاز التلفاز الحجم 32، la marque ديال سيرة، الثمن ديالهم مجموعين زائد فرن كهربائي، الثمن ديالهم 9499 درهم. وكاين حتى هذا ال pack هذا ديال الثلاجة زائد الصبانه، عبار ديال الثلاجة 438 لتر، والصبانه 8 كيلوغرام ديال العبار ديال الكيلويات، الثمن ديالهم 11299 درهم، دايرين فيها تخفيض حيت كان الثمن ديالهم 12999 درهم.